السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم رحت اخذت العائلة، طلعت للمدينة الضوئية. هاي المدينة الضوئية عندنا محافظة البصرة، راح اراويكم شنو بيها من معالم. وهاي اليوم راح نبقى بيها لليل كلش. هاي طبعا مشكورة لحكومة البصرة، محافظة البصرة أسعد العيداني، جاي شوي شوي يطور بالبصرة، يسوي لنا شغلات حلوة ومرتبة داخل البصرة، محافظة البصرة. إن شاء الله يبقى أسعد العيداني عندنا بمحافظة البصرة، وهو مسؤول على البصرة. شوفوا لكم مكان ولعبوا قعدوا كيان. ها عجبتك؟ السلام عليكم. تعالوا لنا، تعالوا. هاي بداية أول معالم، هاي الروبيان. هنا هذا مجسمات يعني مسوينها على شكل الروبيان. وهذا المغيث العراقي. هذا هنا رجال وبلم. هاي معالم العراق طبعا، جميع المعالم العراقية. وهاي هنا مثل ما تشوفون توضيح هذا الجاموس العراقي. راح اسوي ازيد من فيديو لان هي مكان كبير كلش. هاي الزقورة طبعا من آثار العراق. هاي الزقورة تصور بالناصرية. هاي هنا وهذا أسد بابل. طبعا هاي آثار بابل أو آثار سومر. وهاي الجناين المعلقة. هذا همينه طبعا مكان كلش حلو، عجبني انا. هاي الجنان المعلقة.